في هذا الفيديو. خرجت على سلامة. السلام عليكم خوتي، صباح الخير. ديما في ال concept ديال اول مرة لا عقلتو عليه، شحال هادي ما بوستيت فيديوهات في يوتيوب، ودابا او تجربه استثنائية، يعني حياش اول مرة غنركب في الطيارة، وقلت ضروري نشارك ردة الفعل ديالي ديال اول مرة غنركب فيها، ونخليكم مع التفاصيل. دابا انا في محطة القطار مدينة سلا، خليكم معايا. انا دابا خوتي في البوره، عاد باش خديت بلاصتي حطيت فيها محفظة PC كدا. المهم عاد شونجيت بقدرة 40 دقيقة باش شونجيت المواصلة، وما كرهناش يكون TGV من مدينة سلا تكون رحله اسرع، ولا بغيناها تكون اسرع اكثر تكون الطيارة من سلا نيشان للحسين. I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Jumping out, دابا غادي نشد الطوبيس ديال المطار. yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. دابا انا الخوت في طاكسي صغير، مشى عندنا الطوبيس ديال المطار، مشيت للحانوت اللي مقابل مع الطوبيس وانا ناخذ شي لعبه مشى. واغلبيه ديال ضياع الوقت في les transitions. السنغال سقاط اليوم. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. مش عارف انا كنت باغي انا كاع الجزائر اللي دوز. Many times to go, and we'll dream impossible. Possible. And we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking. اول مرة غنركب الطيارة، متحمس شوية واخا فيا شوية د النعاس، واحد القرعة الزيت كاع ممنوع ايطرو عطيناها ليه في المطار. راهي الطيارة. نشارككم التجربة، ال réaction ديالي اول مرة. Takes a thousand lives, and it's worth fighting for. Fall that you fly when your dreams come true. نتمنى يكون شي بالي هادشي مزيان. أختار المجازفة وأمضي بعيدا نحو مدى. تبارك الله الطيارة عامرة اللي غادي للحسيمه، وقيلا ديما تيمشيو الناس ديال من طنجه. دابا في المطار بن بطوطة تيطلعوا الناس اللي عندهم يعني ذوي الاحتياجات الخاصة هما اللي لم يطأه قلبي. أختار العبور وراء الغمام لأجلي ولأجل من أحب. أرجو نجاحا يملأ الروح، أرجو حياة تليق بهم. ليس النجاح بما أصبت. بل بما بذلت وما رجوت. هذا خيال صار يقينا لأجلهم. chapter. Nothing's gonna be the same. My dream is to fly away over the rainbow. نشوف العالم من الفوق. Breaking through the heavy gray. Finally found my own glow. الحرية في دمي. I'm rising through the blue. فين درت blue light. هابطة. I want to risk it all. I want to risk it all. Fly, flight away, and success for me. الحمد لله. And for the one الحمد لله. I خرجت على سلام، الحمد لله. I want to risk it all. على خير المطار. Flight went away Flight away and success for قال لك الطاكسي 100 درهم مسافة قريبه، اللهم تمشى وتشوف المناظر الخلابه د الريف. إي، كليب زوين. فين هو خوك؟ والله الا دخلوا دارو. الحمد لله خوتي، دابا عاد باش دخلت الدار في مدينة الحسيمه. Expérience الصراحة مزيانه. وقعوا شي طرائف، مثلا ملي قلبوا ليا قال لك قرعه الزيت، عاد عرفت باللي 100 مليلتر اكثر منها ما مسموحش. الزيت البلدية هذا عندهم قانون في الرام. وعاوتاني يعني الطيارة صغيرة كيما قلعات، و يعني ما توقعوش شي حاجة qualité. اش غنقول لك، دايرة بحال شي car زعما وصافي. واش تستاهل ولا ما تستاهلش؟ الصراحة تستاهل. الطرائف اللي وقعوا ايضا انه البوليس اللي شاف زعما ال matériel، عندي بزاف matériel électronique ديال الموسيقى، قال لي انت باغي تفجر لينا الطياره، زعما باغي تقنبلها ولا شي لعيبه. وبقيت تنضحك وصافي. قال sérieux، الاخر اللي معاه اللي تيضحك، كانوا هما جوج. المهم دازت وتنضحكوا. عاوتاني قالك قرعه الزيت ما مسموحاش، هذه لقيتها في سولت Gemini ولقيت بصح. الا تتزلق شي واحد شي طايح ولا ما عرفتش، تقدر قابله للاحتراق ولا شي حاجة بحال هكا. المهم expérience زوينة وتنصحكم بها الا كنتي غتمشي خفيف. اما الا كان عندك ال bagage وغيدوز من قوة سكانر، الا كان عندك ال bagage بزاف، الصراحة تمشي في car direct ولا train وطاكسي احسن. واما الا كنتي طويل، صراحة احسن حيت مريحه، بحال ساعتين ديال الطريق، ساعة في TGV وساعة في الطياره. اغلبية التعابي في les transitions. وهذا الشيء اللي كاين. Peace ليكم، شكرا على المشاهده.